اب الشام ومتابعين اب الشام. الله يبارك لك. ولزبائن معرض البسام ومن عند معرض البسام. هامبورغ. هامبورغ شتايندام 91، لديكم لا خوف عليكم. من الغرفة العمليات. من غرفة العمليات. القيادة العليا. اب الشام. هات لنشوف. تشكيلة رمضان لسه ما وصلت. جزء بسيط. لسه ما وصلت. جزء بسيط. تشكيلة رمضان لسه ما وصلت. هيدا جزء بسيط من زينة رمضان اللي عم نفردها. يعني حتى هذا بيشتغل فيه إنارة. بيشتغل فيه إنارة بالليل، وبدك بالنهار خيو. بالنهار. ليل مع نهار. الفوانيس اللي ورانا. اب الشام، تفرج فوانيس التشكيلة ما أحلاها، طبعا كلها فيها هل هلالك يا رمضان. كلها فيها أغاني. هل هلالك يا رمضان. هي تشكيلة من عند معرض البسام. من القيادة العليا. يعني اب السام ما وصل شيء لرمضان الساعة. هي هيك. هذا ولا شيء ولا شيء. اب السام الفضل الله. نهار السبت هذا الرف هون كلياته كله راح يتعب، وهذا هون راح تجي تلاقي بس رمضان. وش خط؟ كازوز باريت.